سلام les abonnés تاوعي، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يلقاكم كامل بخير ومهنين يا رب العالمين. قبل ما نبداو عودتكم دائما نصلوا على الحبيب باه ندو كامل حسنة، اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد. اليوم جبت لكم jus تاع ال fraise، mais اليوم جبت لكم زوج وصفات. شغل مانيش نحط les vidéos، الله غالب la connexion ثقيله، سمحوا لي. عندنا رطل تاع fraise وزوج حبات تشينه وكمية قليله تاع سكر، تاع قارص قيس فنجال ونص كاس تاع سكر. voilà، شغل مانيش في داري، ما كاش كيفاش نحط لكم يوميا. راني ضيفه، راني عند عجوزتي وفي دارنا، ما كاش كيفاش، la connexion ثقيله. en plus شتو كيف تكونوا ضياف ما يكونش عندكم الوقت. voilà، درت رطل تاع ال fraise تاعي ونزيد نضيف زوج حبات تشينه والقارص ونميكسي كلش. ال jus تاعكم jamais ديروه بالحليب في رمضان، jamais jamais jamais، نقبش على الحليب راه ثقيل على الامعاء تاعنا. voilà، هنا نضيف، هنا نحيت rondelle تاع تشينا، نسيت باه نحيها بها بالقشره تاعها باه تعطيلو ال charme اكثر كي تزينو بها. خليت rondelle باه نزين بها غير الطاس تاعي ونضيفوا الماء. نتوما تتحكموا في القوام تاع الماء تاعكم، تحبوا ثقيل تحبوا خفيف، والحلاوه كذلك نتوما تتحكموا فيها. شوفوا هذا هو القوام، خليته برد من بعد باه قدمته كيما راني نوري لكم هكذا، راكم تشوفوا فيه ثقيل. من بعد انا ضفت له، يعني ما قدروش يشربوا هكذا كي كنا حين نفطروا، زدت ضفت له الماء. voilà، شوفوا هنايا ال jus تاعنا كيفاه جا ما شاء الله. دوكا ندورو les tartelettes تاعنا. les tartelettes ثاني هايلين خرجوا لي تبارك الرحمن الرحيم، يعني تبعوا الوصفة وتخرج لكم وناجحه، ما تخافوش منه، ماش حيتكسر لكم كيما les barquettes. سيتو ب la farine ريام، mais المرة الجاية نسيه بلينات احسن ونعاود نحط لكم الوصفة تاعها. درت زوج مغارف، ماهيش bombée كيما المغرف، كيما شفتوها ماهيش كبيرة بزاف، زوج مغارف تاع سكر، وضفت الصفار بيضة تكون صغيرة ماهيش كبيره. الحبة تاع البيض تاعكم ما تكونش كبيرة كبيره، كيما راكم تشوفوا ما هو لا هو صفار تاع البيض و la vanille، درت la vanille و sans gluten بطبيعة الحال، وزوج مغارف مارغرين تاع الصول. كيما راكم تشوفوا المغرفه راني نوري لكم فيها ماهيش كبيرة بزاف، même الصفار. voilà، نواسوها هكذا، زوج مغارف يكونوا bombés bien sûr. ما كان ni ميزان ni والو، اللي ما عندوش الميزان هذه الوصفة ناجحة 1,000,000%، ما تخافوش منها. voilà، دوكا نواسوها بال fourchette احسن، من بعد نواسو بال batteur باه ما يطرطش علينا داك السكر كامل يولي في السما. لازم ندخلو المارغرين والصفار البيضاء في داك السكر، من بعد نواسوه بال batteur حتى تولي لنا كريميه. بطبيعة الحال انا استعملت لينات كيما راكم تشوفوا، مانيش نديرلها la publicité ولا راكم تقولوا ندير، non، انا الحاجة اللي تخرج لي، الوصفة اللي تخرج لي بها شابه نحط لكم الاخر تاعها، ندير la publicité لحتى واحد. انا على جالكم نحط لكم، يعني قادرة ما نحطش la boîte ونقول لكم ديروا ب la farine اللي جات، بصح ماشي اي farine راهي تخرج لنا. كيما على بالكم حنا la farine تاع la farine sans gluten sensible، خاصة في les gâteaux، كل حاجة صوالح يجونا sensibles في اي حاجة، même في الخبز بالسيف ما يخرجوا لنا. voilà، شوفوا هنا راني نضيف غير بشوية حتى توليني une pâte. ما تخافوش منها، تولي une pâte normale، ما ماشي كيما تاع la farine ريان. ما اول مرة نستعملها ما عرفتش نستعملها في les barquettes تاعنا. لازم شتوني النصائح اللي قدمتهم لكم باه يخرجوا لكم، mais بإذن الرحمن نعاودهم بلينات ونشوف كيفاه القبش. انا شفت هنا في les tartes fraises كيف خرجوا لي ما شاء الله تبارك الرحمن الرحيم، ما تكسروا ما تشقوا في الكوشه، كي نحيتهم من ال moule ما صرالهم والو، حتى بعد من غداك، يعني بعد غد قعدوا لي هكذاك. mais نعطيكم نصيحه، انا داروا لي سبع حبات. la crème تاعكم ما تعمروهاش كامل في les quiches في الاخر تاع، حتى قلت لكم les quiches. شوفوا la pâte كيفاه جات ما شاء الله. ما تعمروش الاخر تاعكم، ومن بعد نوريكم، ومن بعد نفهمكم في المرة الاخيرة نفهمكم كيفاش. دوكا نعمرو les moules تاعنا عادي، ما ديروهم رقاق رقاق، ما ديروهم مخشان. voilà، ما ديروهم كيما نقولوا حنا ما هو له باه يجوا ملاح. voilà، نحلوهم كامل هكذا كيما راكم تشوفوا. ونعمروا les moules تاعنا، ومن بعد ندخلوهم، تثقبوهم ب la fourchette وتدخلوهم في الكوشه. الكوشة تاعكم دركا انا كي راني نخدم الكوشة راهي شاعله. voilà، قلت لكم la pâte ما شاء الله خرجت لي تبارك الرحمن الرحيم. هنا ثقبتهم ب la fourchette. هنا نعاودو ندورو، من بعد نقول لكم النصيحة اللي بغيت نقولها لكم، من بعد قلت خلي من الاحسن مع الاخر باه تفهموني. شريت انا قيس 15 mille تاع فريز. واش درت؟ غسلتها مليح مليح وميكسيتها. استعملت كاس حليب، استعملت حليب تاع اللحظة لويا، واستعملت تاع بودرة الحليب، كاين بزاف يتفرجونا من بلدان واحدة اخرى، وكاس تاع fraise concentrée. كيما شفتوا ما درتلوش الماء. السكر ضفت مغرف، ومن بعد تخني شك زدت ضفت مغرف باه تجيني كيما على بالكم في النهار ما نكونوش عارفين est-ce que الحلاوة ناقصه ولا لا. ضفت مغرف كبيرة bombée تاع مايزينا، حليتها مليح مليح، لازم تحلوها très très bien، من بعد ديروها فوق النار. voilà، هنا درتها فوق النار. شوفوا هنا بعد ما عقدت لي هكذا، وكما راكم تشوفوا في الكاس، كاس غير با تاع la crème chantilly، هذيك في الاخير نرفدوها. voilà، دوكا نديرو نلامسو، نحطو هكذا، لازم papier alimentaire يكون يلامسها كما راكم تشوفوا. ونخلوها تبرد، ومن بعد نديروها في ال congélateur ونخلوها تبرد تماما حتى تولي bien glacée باه نقدروا نطلعوها. voilà هكذا كما راكم تشوفوا، ما تخافوش منها. قبل راح نزيدوا لها la crème chantilly كاس غير ربع كما راكم تشوفوا، ونضربوها très très bien. انا هذاك الكاس شوية كبير، كيما نتوما لا كنا تواسو كيما في دارين نعبر بذوك الكيسان الابيض، ديروا نص كاس تاع la crème chantilly. voilà، طلعوها très très bien حتى تولي لكم كريميه. voilà، شوفوا هنا القوام تاعها كيفاه يولي كريمي ما شاء الله. ومن بعد كي تزيد تبرد تزيد تشد روحها. هنا النصيحة اللي نقدمها لكم، ما تحطوش la crème تاعكم، لا ما كنتوش حين تاكلوهم في نهار، ما تحطوش la crème تاعكم كامل. شوفوا كيفاه جاونا تبارك الرحمن الرحيم، ويتنحاو لكم facilement، mais حتى يبردوا باه تنحوهم، باه ما يتنحاو لكمش. كيما راكم تشوفوا انا كي جيت نحيهم تفرموا لي من الفوق. قلت لكم النصيحة اللي نقدمها لكم، ما تعمروش la crème تاعكم النهار الاول كامل. انا عمرتهم كامل، من بعد غد يعني كي جيت ناكل حبه لقيتهم la pâte طرية، وانا ما نحبش هكذاك. شوفوا دوكا درتهم في الفريجيدير، خليتهم بردوا تماما، كي بردوا bien باه دوكا راني حنوريهم لكم. شوفوا الشكل تاعهم يعني، ومن بعد دوك تشوفوا القوام تاعهم بعد ما زادوا بردوا لنا، يجوا ما شاء الله. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، ويعني ما تخافوش منها la pâte، ديروها وعينيكم ومغمضين. même la crème واش نقول لكم بزاف بنينه، la crème diplomate بالذوق تاع ال fraise ماشي بالحليب، يعني ما شاء الله. نقول لكم صحة فطوركم، ما بقى لي نقول لكم بسلامه.